الأيام مع تغير الجو الكبار يكحكحون واليهال يكحكحون وشوية نشلة، ففي دواء طبيعي وسحري، وأيضا التوصيات الطبية والدراسات تقول أنه أفضل من أدوية الكحة. فإذا فيك كحة اليومين، فيك شوية احتقان، طفلك فيه كحة، وخروا عن أدوية الكحة واستعملوا ماي دافي يحطوا عليه عسل. هذا راح يريح الكحة ويخفف الكحة ويعالجها من دون أدوية الكحة. معلومتين عن العسل لازم تعرفون. المعلومة الأولى أنه لا يصلح للأطفال تحت سن سنة، بعد السنة أعطوهم العسل. المعلومة الثانية أنه لا تحطون العسل بماء مغلي، لأن الماء المغلي يقلل شوية الفوائد ومضادات الأكسدة، وإنما حطوه بماء دافئ.